ما ينفعش طب لما فاق ما ينفعش لا ما احنا كنا نطلع ده جاي مش كلاكات مفيش حاجه مش حد يقرب غير ازاي؟ القطر فاضي جوه حاجة عجيبة جدا مفيش حد القطر جوه فاضي مفيش حد كله فاضي يا عم ممكن ما وصلوش على القدر ده يعني يا عم ده في الغرامه 80 ولا 100 جنيه مع بعض عادي سألوك تاني رصيد واحد حاجه واحد ورا نعم ايوه هو مش عربية واحدة 30 عربية كام؟ عسكري ولا ايه؟ شوف شو ملوش الوضع ده بس مكيف لا حافظات مين يعرفوا الشيخ ازاي وانا ما اعرفش شربت يوم ميه عسليه ولب ومناديل ميه معدنيه وشرب